السلام عليكم، شلونكم؟ شو اخباركم حبايب قلب؟ ان شاء الله زينين. حبايب قلبي، اريد اوجه رسالة شكو متابع متابعني عنده 1000 او 2000 او 3000. انت من جاي تفتح بثوث مباشرة وانا جاي ادز لك دعم، شوي احترم نفسك ورد السلام. وبعدين من اجي ادز لك شو اسمه دعوه بال live على مود تجي ب live ي، ليش ما تجي ب live ي؟ بس انا جاي اطب ب live ك وادز لك ورده لو مرات ادعم منك، يعني فوق ما محترمك ومقدرك وحاطك على راسي، انت هم حطني واحترمني وحطنا على راسك، بس مشغل لك قصيدة شعلاتها واغاني شحناتها، ها شعلاتها هيك تطرم من الاذان. صدق كذب خويا، فدوى اروح لك متوازي، لا تفتح بث مباشر، ما حد طاقك وما حد جابرك، والله العظيم كافي، مللتونا، جزعتوني، نسوي لكم مشاركات ما تجون. يعني انت المن متابعني؟ لا تتابعني وافتح بث، بس يا اخي رد السلام، العالم يسلم عليك ببثك وانت ولا واحد، صفر. خلف الله علي انا اجيب لك خمسة ستة خليهم ببثك يكبسوا لك ويشاركوا لك، فوقها بعدك ما قابل، مشغل لك اغنية وبثك يعلق. اقعد واستكن، الى متى تبقى انت على هاي الوضعية؟ فدوى اروح لك، ما مجبور تفتح بث مباشر، ما حد طقك على ايدك، ما حد قايل لك تعال افتح. اذا ما تحب تطلع صوتك يا فيروزي يا ناس عجرم، تقعد واستكن، اقعد لك ونشب واسكت، لا تفتح بث مباشر عمي، والله العظيم مللتوني، جزعتوني، 24 ساعة تفتح بث مباشر وما تسلم على العالم وما ترد حتى السلام، مو عيب؟ ما تستحي؟